طيب الواضح ان الحجر الصحي والحظر مطولين معانا شويه، والواحد الصراحه زهق. فالنهارده هقول لكم على شويه حاجات ممكن تعملها وقت الحجر الصحي عشان نستغل فيها الوقت الفاضي ده. طيب بما ان ده ميعاد الفطار، فاول حاجه احب اتكلم عنها في الحاجات اللي انت محتاج تعملها وانت في الحجر هي الاكل. الاكل مهم جدا، خصوصا ان احنا دلوقتي فاضيين وعايز تاكل اي حاجه، عندك وقت كتير جدا فاضي فعايز تملى الوقت ده، فبتاكل اي حاجه موجوده قدامك، تفتح التلاجة تديها، الدنيا خربانه. في نفس الوقت انت عندك وقت فراغ كبير يديك المساحه ان انت تدي كل وجبه حقها. يعني فيها ايه لما تقعد تدي وجبه الفطار مثلا نص ساعه عشان تعمل وجبه فطار صحيه؟ فالوقت اللي معانا ده احنا ممكن نستغله في صالحنا، ان احنا نخش على النت مثلا نشوف ريسيبيز لاكلات صحيه، ناخد بالنا من الفطار من الغدا، نقلل الزيت مش عارف ايه، يعني نحاول نعمل اكلنا اكل صحي. فده اول حاجه ممكن نعملها في الحجر الصحي، ان احنا ناخد وقتنا ان احنا نعمل وجبات صحيه، وفي نفس الوقت نقلل عدد الوجبات. في اللي متابعني كويس عارف ان التمرين هو يعني جزء لا يتجزأ من حياتي، مهم جدا عندي. يعني الفترة الأخيرة دي طبعا مفيش تمرين، الجيمات قافلة، فما فيش مجال ان احنا نتمرن، ولكن ده ما يمنعش ان احنا نتمرن في البيت. انا شخصيا مش من محبين التمرين في البيت، او ان انا اقعد اتمرن بالحاجات البدائيه وبايدي ومش عارف ايه، بس ما فيش مجال تاني، يعني ما فيش مجال تاني انت تعمل حاجه غير ده، ففرصه نستغل الوقت ونتمرن في البيت. طبعا ميتك معاك ده شيء اساسي، يعني تخش بقى على النت تجيب تمارين اونلاين، تتفرج على فيديوز على يوتيوب، تشوف تمارين، اعمل اللي انت عايزه، بس اهم حاجه تتمرن. طبعا احنا كلنا عارفين وقت التمرين، عندك التيشيرت ده اللي هو اتغسل مليون مره واتلبس 2000 مره، والبرنت اللي عليه خلاص ضاعت، وبتبدا بقى تلبسه ساعه التمرين. هو ده التيشيرت بتاع التمرين، اللي هو التيشيرت ده. تمرين حلو مفيش كلام. طبعا مش لازم بس التمارين اللي في البيت دي، لا، في حاجات تانية كتير ممكن تعملها. ممكن مثلا تاخد العجلة وتخرج، بس طبعا في حدود المعقول، اللي هو تبقى بعيد عن الناس. تطلع تجري برضو في اماكن ما فيهاش ناس كتير، تجري لوحدك. في ناس بتعمل زومبا، او في ناس مثلا عندها دنابل او براد في البيت فبتقدر تتمرن بيها. اي حاجة متاحة تحت ايدك تقدر تتمرن بيها في البيت اعملها. كل واحد فينا عنده حاجة تقيلة على قلبه، حاجة هو اصلا يعني ما بيحبش يعملها، حاجة دايما بيتخنق ان هو يعملها، عارف ان هي كويسة وعارف ان هي بالنسبة له هتفرق معاه قوي، بس بيتخنق يعملها او تقيلة عليه. انا بالنسبة لي شخصيا القراية على قد ما انا عارف ان هي مفيدة جدا وهتفرق معايا وغذاء كويس للعقل، ولكني مفيش عمار بيني وبين القرايه خالص. يعني ما بعرفش اقعد اقرا كتاب كده وبتاع. ممكن اقعد اشتري كتب ياما، وفي كتب كتيره جدا ببقى حابب ان انا اقراها وعايز اتعلم منها كتير، ولكن بعد ما اشتريها خلاص تقعد على الرف ولا ليها اي لازمه. فمثلا انا الفتره اللي جايه دي ان شاء الله ناوي ان انا في القعده الفاضيه اللي في البيت دي هقعد اقرا كتير، مثلا اشوف ايه الكتب اللي موجوده عندي اللي انا يعني كنت نفسي اقراها ومأجلها، وهبدأ ان انا اقرا فيها. فانتوا برضو ممكن تشوفوا ايه الحاجه اللي انتوا كنتوا مأجلينها بقالكم كتير، او الحاجه اللي تقيله عليكم قوي، واعملوها دلوقتي. اصل يعني لو ما عملناش النهارده في الحجر والحظر والفراغ الكبير ده، يعني هنعملها امتى؟ كل بيت لا يخلو من الوظائف. يعني انا متاكد ان في لستة كده بحاجات معينه انت محتاج تعملها في البيت، او مفروض عليك ان انت تعملها في البيت. حاجه محتاجه تتصلح، حاجه محتاجه تتركب، مش عارف ايه بايظ محتاج تشوف ينفع تشغله ولا لا. فعندك حاجات في البيت محتاج تعملها. فشوف بقى ايه الحاجه اللي انت يعني بقالك فتره سايبها ومنفض لها او مطلوب منك تتعمل وما عملتهاش. يعني مثلا انا مطلوب مني اركب حنفيه دلوقتي، محتاجين نغير الحنفيه. انا الصراحه عمري ما عملت الحوار ده قبل كده، يعني دي هتبقى اول مره. مش عارف اصلا اذا كانت هتنجح ولا هتفشل، بس يعني نجرب.
مفيش خساره من التجربه. مبدئيا انا فصلت الميه عن الحمام فمفيش ميه، ودي الحنفيه المفروض ان احنا هنركبها. الحنفيه دي حلاوتها ان انت عندك حنفيه واحده بتنزل سخن وبارد، تمام. الحنفيه اللي موجوده دلوقتي دي اتنين، اللي هي الحنفيه الانجليزي اللي هي السخن لوحده والبارد لوحده. فاصلا الحوار ده رخم جدا ان انت تقعد تشغل شويه سخن وشويه بارد وتقعد تنقل بين الاثنين. الحوار ده رخم. فده السخن وده البارد. لما تيجي بقى تشغل حنفيه مفيش مجال ان انت تشغل الاثنين مع بعض، لازم ايه تاخد شويه سخن وشويه بارد. المفروض ان انا فصلت المايه، مش عارف ازاي المايه لسه شغاله لحد دلوقتي. طيب نروح نراجع المشكله دي ونظبطها. طيب بما ان المايه السخنه مش لاقي لها محبس، فاحتمال المحبس يكون فوق هنا. What are you doing? اطلع اشوف المحبس فوق. You first and then me. ده المفروض التانك بتاع المايه السخنه، فالمفروض يعني يبقى قريب منه مثلا او جنبه. ممكن يكون ده، ممكن او ده. هو ده. طيب محاولة تركيب الحنفية بقت بالفشل. ليه بقى؟ بعد ما فصلنا المية وكله تمام اكتشفت ان الحوض فيه سيلينج معين بيتحط بعد ما تركب الحاجة، يعني زي جل كده بيقفل البتاع. الناس اللي فاهمة في السباكة هتبقى عارفة، عشان المية ما تسربش بعد كده. فاحنا ممكن نركب الحنفية وكل حاجة تبقى تمام، بس هيبقى فيه تسريبات بعد كده. فالافضل ان احنا نسيب الموضوع ده خالص وندي العيش لخبازه. في حاجات كده ما ينفعش تلعب فيها، دي مش هينفع نلعب فيها، فللاسف هنسيبها لحد ما موضوع الكورونا ده يخلص ونبقى نجيب سباك. حاجة أخيرة ومهمة جدا أنت ممكن تعملها في الحجر الصحي هو استخدام الإنترنت الصحيح. يعني إيه؟ يعني أنت ممكن تقعد تتعلم سكيل جديدة، ممكن تتعلم برمجة، تتعلم ديزايننج، تتعلم لغة جديدة، والحاجات دي كلها ممكن عن طريقها تشتغل أونلاين وتعمل فلوس. ففي نفس الوقت هتبقى قاعد في البيت وبتعمل فلوس. فمش بس هتتعلم سكيل، لا كمان ممكن حاجه تفرق معاك بعدين وتبقى مصدر دخل ليك. يعني منصه زي منصه اليوتيوب انا بالنسبه لي شايف ان هي كنز مهم جدا. انت عن طريق اليوتيوب تقدر تتعلم اي حاجه، حرفيا اي حاجه عايز تعملها او اي حاجه عايز تتعلمها تقدر تلاقي ليها وسيله على اليوتيوب. حاجه ببلاش قدامنا نقدر نخش على اليوتيوب في اي وقت نتعلم منه كل حاجه احنا عايزينها. فليه لا؟ يعني انا شخصيا بالنسبه لي كل حاجه اتعلمتها من التصوير او الايديتنج المونتاج كل ده من اليوتيوب. فانت متخيل الوقت اللي عندك اللي انت ممكن تقضيه قدام اليوتيوب وتتعلم الحاجات دي. فليه ما نستغلش الفرصة دي دلوقتي؟ يا رب نقدر نستغل الفترة دي من الزمن ونعمل فيها حاجات مهمة وحاجات تفرق معانا بعدين. الفيديو بتاع بكرة ان شاء الله هو الفيديو اللي انا هجاوب فيه على الاسئلة اللي انتوا كتبتوها في الكوميونتي تاب. في حاجة برضو مهمة جدا هتحصل النهاردة، ان الساعة 8 بالليل الناس كلها هتخرج من بيوتها، كل واحد هيخرج بره بيته ويسقفوا لل NHS. ال NHS هم المستشفيات الحكومية كنوع من انواع التقدير من الناس للدكاترة والممرضين والناس كلها اللي شغالة في المستشفيات على اللي بيعملوه في الفترة دي. فانا الصراحة يعني شايف ان ده لفتة قوية جدا. وبس اشوفكم بكرة ان شاء الله. السلام عليكم.